ربي يعني قديش نحن بدنا نحمد نعمك علينا لخليتنا نشوف هيك شغلات بسوريا، انه رئيس عم يصلي امام جامع، وانه رئيس طلع كيف عم يصوروه. كان وقت اللي الرئيس يفوت على الجامع ثلاث ارباع العناصر مخابرات. شوف شوف الجمال، ربي قديش انك اكرمت علينا نشوف هيك شغلات ببلدنا، ويكون هذا رئيسنا، هذا اللي قاعد عم يصلي، وشوف عم يصوروه. يعني عطوني دولة عربية هيك العالم تكون قريبة من الرئيس وعم تصور. هاي إذا ما أخذوهن على أقرب فرع. قديش أنت بتكرم علينا يا رب العالمين بهيك مناظر. والله اشتقت لأنزل على سوريا، أقسم بالله العظيم اشتقت لأنزل على سوريا لشوف هيك شغلات بسوريا، واتشرف شوف جيش السوري اللي كنا نخاف منه هلا صرنا نخاف عليه. والله العظيم مشتاق مشتاق أنزل على سوريا.